صدق الله. يبو يبو يبو. لك شنو هالجمال؟ لك غزال. شنو هالنصبه هاي؟ لك غزال غزال، هذا لازم ما يمشي بالقاع. ابد. يخبل. صدق الله، شنو هالوقفه؟ صاك صاك صاك. صاك. الله. يابا هاي لو عندي ايه حرام ما طلعها من البيت. ويلي، لو عندي ايه واطلع وياها بالمنطقة. ايه الله. لك شنو غبي انت تطلعها بالمنطقة؟ هاي اذا عندي ما طلعها بالمنطقة. ليش؟ لان الكل يقوم يطلعون عليها ويضربوها بعين. اقول لك هذا شنو، اسود احمر؟ لا لا لا، ماروني. هذا يسموه اسود كذاب، هذا بالليل شكل وبالنهار شكل. حلو. بس يموت. اقول لك هذا يمكن جلد مو؟ لا بعد هذا حرير. يستاهل حرير. إيه. يستاهل الحرير. عيني. تخبل تخبل. الله. بس شوف شكلها، حتى شكلها رومانسي. بين. يموت. كلش مبين. انا اموت على هالشكل. انا هم والله. يا يابا صاكه صاكه. يمبس. وناعمه، مبينة ناعمة. بيها سلاسة. إيه. كلش. شوف نصبتها تقول حصان. يا ما تستحون، انا حصان يا حصونه، صار لكم ساعة لك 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 لك، ما عندكم خوات؟ هاي شنو يعني؟ وانت منو يا شاب ما عندكم خوات؟ لا عاد على من يما، بس انا هنا. على اليمن دنداري بعد وراك دنداري. احنا جاي نحكي على السيارة عيني. السيارة؟ ايه. كسرت واهسنا. بعد. ذيك بي ام. يلا. امشي. امشي امشي بسرعة.